السلام عليكم. دونك غادي نمشيو ليكزيرسيس 3 اللي تا هو غنشوفو فيه كيفاش نحدو باش نزيدو نفهمو اكثر ديتيرميني ليكواسيون دو لا طونجونت اي سا بوزيسيون بارابور على لا كورب ديال اش ديال واحد الداله اللي هي الجي في الحاله ديالنا هنا. هاد الجي شنو هي؟ واحد على اكس اكسبونسيال اكس. دونك او بوان فين بغينا المماس في النقطه اللي اش الاوفسول ديالها هو واحد. متفقين ولا لا؟ دونك شنو قلنا حنا؟ علاش اتفقنا؟ قلنا غنحسبوا لو ديفلوبمون ليميتي. هادي لا قلنا في ليكزامان راه يكونوا في لي كيسيون الاولانيين قالوا لنا كالكيلي لو ديفلوبمون ليميتي اكسيتيرا. دونك حنا شنو هو اللي باقي خاصنا؟ حنا خاصنا غير لوردر. هاد اللوردر انا وريتكم التقنيه، ولكن راه كيكون حاسبينه غير كتستنتج غير هذيك القراءه اللي كنديروا. الا ما كانوش عاطينك راه قلنا غنمشيو فين قالوا لنا حسب في البوان هادي. دونك ديفلوبمون ليميتي غيكون فاش فوازيناج واحد، وقلنا لوردر غناخذوه هو جوج، حيت باش نلقى الواحد نلقى بها ليكواسيون دو لا طونجونت، وهذيك اللي غتكون زايده غنلقى بها الوضع النسبي لا بوزيسيون ديال. دونك ديال اف ديفلوبمون ليميتي وفوازيناج واحد. دونك شنو غنمشي ندير ديال الداله جي؟ دونك قلنا دائما من غنحسب ديفلوبمون ليميتي في عدد خصني نرجعو للزيرو. قريناها ولا لا؟ دونك اون سو رامين خصني نرجعو للزيرو وفوازيناج زيرو. دونك غنديرو اون بوز اش تي ايكال اش اكس موان هذاك اللي هو اكس موان زان لورسكو تي طون فير اش اكس عفوا لورسكو اكس طون فير واحد تي طون فير تا هو واحد ناقص واحد هي زيرو، سو كي امبليك ان اكس راه هو واحد زائد تي. دونك في هذه الحاله ما غتبقاش عندي جي دو اش جي دو اكس، غتولي عندي جي دو ان بلس تي. غنرجع للتي. دونك شناهي هي اكس شنو هو؟ واحد زائد واحد تي، وكذلك الاكسبونونسيال واحد على واحد زائد تي. متفقين؟ دونك شنو عندنا نحسبوا الاكسبونونسيال وعاد نقسموا. دونك مركب ديال دول. دونك اول حاجه غنبدا بها شناهي؟ هي واحد على هذه راه هي داله جذريه، راه تحسب لها الديفلوبمون ليميتي ديالها. عندك شي واحد يسميها اي، يبدا يختار عليه شي علم جديد اي ويقول لك اكسبونسيون اي خصها تكون حدوديه. داله جذريه كيفاش كنرجعوا على شكل حدوديه؟ كنحسبوا لها الديفلوبمون ليميتي ديالها واحد على واحد زائد تي. هذا راه عطيتكم اوزيال ياك ولا لا؟ اش قلنا؟ هو واحد ناقص تي زائد تي او كاري ناقص تي وثلاثه، وكتبقى غادي هي بوتي طو دو تي كاري. انت اسيدي ما بغيتيش ما هداكش الله، هذه راه جايه مناش من واحد زائد تي اس الفا اللي هو موان زان، اللي هي واحد زائد الفا. شكون هو الفا؟ هو موان زان عامل الفا اكسيتيرا موان دو. دونك راه جات من الفا. الا ما بغيتيش اسيدي كاع اش غدير؟ غدير القسمه واحد تقسمو على واحد زائد تي، وتاخذ لينا هنا لوردر دو. الطرق راه كاينين بزاف. المهم من كل ما فهمتي اكثر كل ما كيبدا يجيك هذاك الشيء بحال الجو كتولي تلعب به كيما بغيتي. دونك بغينا الاكسبو ديالها اكسبونونسيال واحد على واحد زائد تي. ما خصنيش نخدم هكا، حولنا الحدوديه. هاهي واحد ناقص تي زائد تي او كاري زائد بوتي طو دو تي او كاري. دابا قبل من هذيك خصنا نشوف واش هذا غنسميه اش، واش هذا غنسميه اي ولا لا. لا ما غنقدرش نسميه اي ياك ولا لا؟ علاش؟ حيت لا ليميت ديالو في الزيرو. ها هو هنا ما نقدرش نسميه اي حيت ماشي حدوديه، هنا حدوديه، ولكن لا ليميت ديالو في الزيرو ماشي زيرو، لا ليميت ديالو في الزيرو واحد. دونك كنقسموها. لاحظ هذاك الشيء كيبدا يتعاود اكسبونسيال فوا اكسبونسيال موان تي بلس تي او كاري بلس بوتي طو ديال تي او كاري. دونك دابا نقدر نقول ان هذه هي اكسبونسيال واحد فوا اكسبونسيال او. علاش؟ حيت هاد او راه هي هادي راه حدوديه وديفلوب والليميت ديالها في زيرو ايكالا زيرو. دونك باش ما نبقاش نطول بزاف غنكمل عادي. ها هي او شنو هي اكسبونسيال؟ هي واحد زائد او زائد واحد على جوج اي او كاري. حنا بغينا لوردر دو زائد بوتي طو ديال اي او كاري تساوي هي او عامل واحد زائد شكون هي او؟ هي ناقص تي، ندير واحد كروشي كبيره، ناقص تي زائد تي او كاري ياك زائد واحد على جوج ناقص تي زائد تي او كاري الكل او كاري، وعاد بالزائد بوتي طو ديال تي او كاري. نشر لينا هادي خليه هذاك نشرها هي واحد ناقص تي زائد تي او كاري. هادي من غادي تضربها في راسها تلقاها هي اش، هي واحد على جوج تي او كاري، وهادي فعليهم غتلقى غير ديباسي لك الاس. دونك بليس بوتي طو دو تي او كاري.
دونك ها انت لقيتي لينا اكسبونونسيال واحد على واحد زائد تي هي اش؟ هي او عامل واحد ناقص تي، هادي راه هي جوج على جوج زائد واحد هي 3 على جوج تي او كاري بلس بوتي طو ديال تي او كاري. ها هي لقيناها ياك. دابا عندي هادي ها هي، وهادي اللي بالخضر ها هي. دونك الداله ديالنا جي دو 1 بلس تي، الداله ديالنا هي الضرب ديالو. دونك جي دو 1 بلس تي هي البرودوي. خلي هذاك او مخبي مرتاح مع راسو تا الاخر. شنو غادي يكون عندنا هنايا؟ هي اش؟ هذه هي واحد ناقص تي زائد تي او كاري مضروبه في اش في واحد ناقص تي زائد 3 على جوج تي او كاري زائد بوتي طو تي او كاري. دونك اش غادي يكون عندنا هنايا؟ او عامل واحد ناقص تي زائد 3 على جوج تي او كاري ياك. هنا غضرب هادي في ناقص تي، دونك كتولي ناقص تي في ناقص تي هي زائد تي او كاري، وهادي من غضربها غديباسي لك أس او كاري. دونك ما غناخدوهاش هادي في هادي هي دابا درنا هادي ضربناها هي 3 وهادي ضربناها في ناقص واحد عطاتني ناقص، ضربناها في واحد تي وهادي عطاتني تي كاري. دونك وصلت لهادي زائد تي او كاري، ولكن من غنضرب هادي في هادي تعطيني أس 3 ما ناخدهاش، وهادي تعطيني أس 4 ما ناخدهاش زائد بوتي طو ديال تي او كاري ياك. دونك جي 1 تي كتساوي او عامل واحد ناقص تي مع ناقص تي هي واحد ناقص جوج تي ياك. مشات هادي هنا حسبناهم بقاو لينا هادو اللي فيهم تي. دونك هنا جوج بغينا نرجعو على داك هي 4 على جوج، 4 على جوج زيد عليها 3 على جوج هي 7 على جوج تي او كاري زائد بوتي طو ديال تي او كاري. وكنعاود ناكد ما تاخذش من عندي الحساب لي ريزولطا، لا انا نشرح لك التقنيه منين نبدا ننشر هذاك الشيء. شد ورقه الماتش ما كيتفهمش بالشوفه، الماتش كيتفهم بورقه والسيلو. شد ودير بوز وعاود كالكولي، وهذيك الساعه فيريفي لي ريزولطا ديالك مع ديالي. الا لقيتي شي غلط انا اللي غلط ماشي انت. علاش؟ حيت خديتي التقنيه وركزتي. انت فايتني بالتركيز، غتكون مريح مرتاح ما تابعينكش بزاف ديال لي فيديو، غتخرج احسن من هادشي. متفقين؟ دونك التقنيه وشد ورقه وستيلو وحسب، متبقاش تشوف بعينك. دونك حنا حسبناها ياك. دونك اش غادي نرجع؟ ملي كنساليو كنرجعوا الفاريابل ديالنا. شكون هو الفاريابل ديالنا؟ هو اكس. دونك جي دو اكس شنو شكون هو اكس؟ هو هو 1 بلس تي. دونك تي شنو هو اكس موان 1. دونك نقدر نشر هي موان 2 فوا تي هي اكس موان 1 زائد 7 على جوج اكس موان 1 او كاري زائد بوتي طو ديال اكس موان 1 او كاري. دابا نعطيكم هادي كل بزاف كيغلطوا فيها. هذا كلشي كيزلق هنايا. اش كيدير؟ كيقول لك شوف انا نقول لك ها هو ليكواسيون لوردر 1 هو ليكواسيون دو لا طونجونت هي هادي. دونك يكغيك ايكال هي هادي. دونك يكغيك ايكال او موان 2 عامل لي اكس موان 1 راه هي ليكواسيون دو لا طونجونت ديال اش او بوين اكس 0 كتساوي اش؟ كتساوي 1. علاش؟ حيت كناخدو دوك اللي فيهم معادله الاس واحد ما يديباسيش واحد. كيجي شي واحد كيفهم كثار من القياس كيقول لك اكس موان 1 او كاري هذه الا نشرناها راه غتكفيها حتى هي الاس واحد. دونك ناخدو هادو خصني نشر هادي وناخد اللي فيها اس واحد. غلط. انا نقول لك علاش غلط تشبع معايا. دابا خليني نكمل بعدا ليكزارسيس ديالنا. هادي موان ايكغيك دونك سي ليكواسيون دو لا طونجونس. دونك شنو هو غنديرو؟ غنديرو جي دو اكس موان ايكغيك ياك. شنو غتساوي؟ تساوي 7 على جوج اكس موان 1 او كاري. لاحظ انه هذا العدد هذا موجب، او كاري ديما موجب، بوتي طا ما كيهمش هذا موجب. يعني جي دو اكس كيفاش دايره؟ اكبر من او يساوي ايكغيك. يعني المنحنى ديال الداله سي دو جي اش غيكون؟ غيكون فوق، يكون او دسو ياك ولا لا؟ ديال اش؟ ديال لا طونجونت ديالو. اجي نتفقوا علاش ما خاصكش تنشر. دونك قلنا لي ديفلوبمون ليميتي منين جايين؟ لي ديفلوبمون ليميتي جايين من لا فورميل دو ماكلورن في الزيرو. حنا خدمنا فورميل دو ماكلورن وقرينا فورميل دو تايلور وماكلورن. دونك
ملي كيكون عندنا اكس زيرو هو زيرو ولا ياك. دابا انا جي دو اكس بغيت فورميل دو ماشي في الزيرو يعني جينيرال نورمالمون. شنو هي فورميل دو تايلور؟ اش كتقول لنا؟ جي دو بي كتساوي جي دو ا ولا اف دو بي. نخدم اون جينيرال هي اف دو ا عامل لي ا موان بي بي موان ا أس واحد على واحد فوا اش فوا اف دو بي بريم زائد بي موان ا او كاري على جوج عاملي اف سكوند دو بي اكسيتيرا. دابا خود معايا اكس هو بي اف دو اكس هادشي اللي درنا حنايا، و ا خدينا فوازيناج فين هو واحد. نورمالمون كون بغيتي تحسبها ديريكت ولكن راه ما عندكش حق، راه ملي كديري في سكوند وثلاثه راه كيتخربق لك هذاك الشيء. راه تقدر تحسب هذا ولا تلقاه بزاف ولكن توصل لهذا غيشيبك. شنو ديري في المشتقه الثالثه راه كتضيع فيها بزاف الوقت، حيت كاين شي واحد راسو مقاصح كيبقى ديما ما يبغيش يخدم باللي ديفلوبمون ايزيال، بغى يخدمها فورميل دو ماكلورين طاي. دونك شكون هو هو اف ديال اش ديال واحد حيت خدامين في واحد زائد بي موان ا. شكون هو بي موان ا؟ هو اكس موان زان بي هذا هو اكس وهذا فوا اف بريم دو ان زائد شنو هي هادي؟ هي اكس موان زان او كاري على جوج عاملي اف سكوند دو اش دو ان. لاحظ معايا اش كتعرف انت المعادله ديال المماس في النقطه واحد اللي قريتو في الباك؟ شنو هي اف بريم ديال واحد عامل لي اكس موان زان بلس اف دو ان. شوف واش هي هادي ولا لا، هي ولا لا، ولا اش غتمشي تنشر هنايا. دونك راه هادي شكون هو هذا؟ هذا راه هو اف ديال واحد. جربها عوض بواحد هنايا، واحد على واحد هي او ها هي. وهذا شنو هو هذا اللي مضروب فيه؟ راه هي اف بريم ديال اش؟ ديال واحد فوا اكس موان زان. جربها ديري فيها حنا باش كنستافدو غنديري فيها هو تاكد. جي بريم دو اكس ايكال شنو هي الديريفي ديال او على في؟ دونك الديريفي ديال اكسبونسيال هي ناقص واحد على اكس او كاري اكسبونسيال واحد على اكس ياك فوا اكس ناقص ديريفي ديال اكس هي اكسبونسيال واحد على اكس او كاري. عوض بواحد هنايا شوف غيخرج لك هنا واحد دونك كتبقى ناقص او ياك ولا لا، وهنا ناقص او هي ناقص جوج او على واحد هي ناقص جوج او. ها هي الشيء هي اف بريم ديال واحد. دونك اوتوماتيكمون اف سكوند على جوج هي هذه اللي 7 او على جوج. فهمتوا ولا لا؟ الخلاصه ديال هادشي كامل كاين اللي ما كيبغيش يفهم اكثر من القياس، كيبغي ملي تحسب ديفلوبمون ليميتي في اي حاجه خذ هذاك ا اكس بلس بي اي ملي تكون في الزيرو ترجع هذاك ا اكس بلس بي هو المماس، والمباشره الاخر هو اللي يعطيك الوضع. ما تنشرش الا بانت لك شي حاجه اوكاري ما تقربش ليها. متفقين؟ مزيان. دونك تا وليتي مزيان في الديفلوبمون ليميتي او فوازيناج ديال اي عدد.